Viens. واش اسمك؟ صليحة ودينا. منين انتي؟ جبل بوحنش. وين راهم والديك؟ يما قتلوها العسكر، بابا وعمي ربطوهم في شجرة وعملوهم تراب، عملوا لهم تراب في فمهم، في نيوفهم وفي ودنيهم، من بعد ربطوهم بالحبل الخشن ودوهم. شفناهم يانا وخويا علي، وخويا علي مشى لل village، من ديك الوقت ما شفتوش، دروك ما نعرف وين راه. والآن راكي لاباس؟ لاباس، ولكن حبيت نرجع لبلادنا، حبيت نشوف الجزائر والحرية ما زالت. Alors viens jouer avec nous. ولكن جزائرية نتحمل كل مسؤولية، نساعد الجميع في كل مكان، نساعد الجميع في كل مكان، اللي كفاه الحرية.